شنو حزنت بهذا ما لقيتش كاع الضيوفات يوسخوني الدري. السلام عليكم ورحمة الله. هاد الأيامات تمارة وجري جري، الله اللي تيعلم. وبقيت دخلت اليوتيوب، ايوا الحمد لله هادشي كله ما نبقاوش نزيد عليكم. نقول لهم مباركة فلسطين، همهم مساكن كثر. تنسلم عليكم بزاف عاد، وتنسلم كاع على الحباب والصحاب خارج ارض الوطن داخل ارض الوطن والناس المتبعين ديالي تنبغي. ايوا قلت انايا تنسمع الناس يهضروا على البدويه، ايوا قلت شكاين والله العظيم تندخل نشوف. اصلا ما عنديش كاع انا مع داك صحاب اليوتيوب نبقى نتسناط، وهادي اللي تنقولها اللي قال لي راسي اللي طاري لي انا وصافي. ولا لقى ديك المنسيه ما دارت فمها وفي عائلتها اللي لبسات الكتان ونسات مكان، نسات ايامها كي كانت. هذيك الناريات مع بنتها باش تطلع القناة ديالها دايرة راسها مضاربة مع بنتها، سالت دارت لامها ديك الحالة هي وولادها وبناتها ونسابها. نعرض الله عليكم، نعرض الله عليك. وانتي وداك المنسي ديال حميد بلا حميد يحمد لكم الايام. تتشوفوا الناس تيموتوا في فلسطين وانتم يا الحريميين بالكم دايرين حاله لعباد الله لوالديكم. والهلا يكمل عليك ما وجهك راه داير كي الفراح اللي كنتي طيبي فيه في العربية. الريضه يتقابل معاك ونقول مالك، قولي وانا عرفتك حياتك. كون بغينا نبداو نخربقو في اليوتيوب ونتفلاو كنا دابا ندير راسي مضاربة مع بنتي وندير هذيك القيامة وندير اوكي. لا حشومه، بنادم كل حاجة لها التاويل. اللي نطي لامك ودرتي لامك هذيك الحالة، ديك المرا بوسي ليها راسها وكبراتك ودارت معاك الخير. ولكن كاع اللي تيلبسوا الكتان ينساو ما كان، تينساو ايامهم كي داز. عطاتك الايام، عطاتك الله الا عطاتك الايام. دابا ربي يقرجها فيك يا المنسيه يا الحريميه. صرتو يا ولاد الحق، الله الا تصرتو بغيتي ندير هادشي. هذا اللي قالت لك يا عيني عيني احنا غندخلو الدار راهي غتكحل. فاطمة سير عند حبيبه جيبي لي هذا. بقيتي غادي نقولها لك شنو اللي تعرفي. بغيتي مسكينه نحطو، بغيتي جدامه مسكينه انا فرحانة. لا خرجت على العين، خرجت ويتبع بقيت كنحط صافي. المهم كومي ترى خرجت ماما ويبدا دير ضحيكه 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 ضحيكه. الناس قالت ابراهيم راني حامل، راني ابراهيم حامل. هاي بنت هاي ماشي باش حلوة. ديك البدوية قالت راه ضربات امها وضربات بنت الحرام، عرفت الله عليها. يا رب هذاك هو الخير اللي درتي مع امك. ماما شوف واحد. المهم ما علينا كحلة، المهم ما عليناش. عندك هاد الشويه عليك ضر كاع عليه، الله معاه كاع خير من كلشي. بنادم لما لقى ما يدير عطى لوالديه الثقة، تيدور تيعيا ولقى والديه. الا انت درتي حاله عطاتك اليوتيوب، الناس باكيين يموتوا في فلسطين وانتي كاع ما في هاد العام. وما قتلتني الشا تبكي دايرة كما قالت المراة بحال بالك في الجوطيه معنا الريكلام القيه اللي تتبيع الريكلام بالك بارطاجي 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 لك الايام، الايام تبارطاجي لك ان شاء الله. الحريميه خصك تمشي انت تدخلي للحبس، انت وداك حامد اللي داير كي الدريه حداك اللي قلتها ليه قوله، اللي قالتها ليه قوله مقيمي هكذا ومطوي وجو مكمش كثر من ايامي. كل صوف هاد الناس اللي تيموتوا. ولا تقولوا مساكن شحات ولا نفكروا عليهم. ها ولاد الحرام. واش غنقول لكم؟ المهم قد ما بنادم تهلا في والديه، وليتو دايرين ضجه في هاد اليوتيوب وتقابلوا وتعاطاو، اللي راجل ولا مرا واللي مرا بغات تولي راجل، وما فهمتش هادشي، ما فهمتش. اجيو تشوفونا حنا دابا في الجوطي، تصبحنا كنا محيدين بحال مشيت فرش وجيت حتى انا نبدا نساطح في اليوتيوب ونبدا نخربق ونكور ونعطي العور وندير راسي دارت مع هذا ونتفق معاه. كاين لا، خليت هاد القناة تطلع على خاطرها ولا ما تطلعش والله شبغا. المهم الا كتب لنا شي حاجة من عند الله راه غتجي. نتوما باكا ما ديروا.